السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ومرحبا بكم في اول فيديو غادي نبداو فيه الشروحات ديال الموديل مانجمنت ستوك لاشين ايكون. اول محور غادي نطرقوا ليه هو الديفينيسيون دو لونتربريز، يعني تعريف الشركه. L'entreprise est une unité économique autonome disposant de moyens humains et matériels qu'elle combine en vue de produire des biens et services destinés à la vente. يعني l'entreprise هي واحد الوحدة اقتصادية مستقلة disposant de moyens humains et matériels كتوفر على مجموعة من الوسائل البشرية والمادية. شنو كدير بهاد الوسائل البشرية والمادية؟ كتجمع بيناتهم pour produire des biens et services destinés à la vente. يعني كتجمع ما بين هاد الوسائل البشرية والمادية باش تنتج لينا دي بيان اي دي سيرفيس. شنو الفرق ما بين لي بيان اي لي سيرفيس؟ لي بيان عبارة عن منتوجات ملموسة، لي سيرفيس هما الخدمات. فاش كتنتج هاد لونتربريز سواء دي بيان او لا دي سيرفيس كتعرضهم من بعد للبيع. هذا هو الديفينيسيون ديال لونتربريز. من بعد لونتربريز هي على فوا، يعني لونتربريز تقدر تكون اون اورغانيزاسيون تكنيك، في نفس الوقت هي واحد لورغانيزاسيون ايكونوميك، وكذلك هي واحد لورغانيزاسيون سوسيال. غنطرقوا لكل حاجه بوحدها. اول حاجه اون اورغانيزاسيون تكنيك، يعني هي عباره عن منظمه تقنيه. شنو الوظيفه ديال هاد لونتربريز؟ يعني شنو كدير بالضبط؟ elle produit des biens et services à partir d'une combinaison de moyens. يعني هاد لونتربريز الاستطاعة ديالها انها تنتج دي بيان اي دي سيرفيس انطلاقا من مجموعة من الوسائل. كما قلنا هاد الوسائل كيكون وسائل بشرية ووسائل مادية. الحاجة الثانية، لونتربريز هي على فوا اون اورغانيزاسيون ايكونوميك، يعني هي عبارة عن منظمة اقتصادية. لا كرياسيون اي لا ريبارتيسيون دو لا فالور. الهدف من خلق واحد لونتربريز او انشاء واحد لونتربريز هو لا كرياسيون ديال لا فالور. شنو معنيت لا فالور او لا اللي كنسميوها لا فالور اجوتي؟ يعني القيمه المضافه. مثلا انا عندي واحد لونتربريز كنتج لو برودوي من بعد فاش كنتجو كنحطو في السوق باش يتباع. لو بري ديال كل برودوي كيفاش غادي نحددو؟ مثلا هذاك لو برودوي اللي غادي تنتج الشركه ديالي غنحسب ليه لو بري ديال 20 درهم، يعني 20 درهم. كيفاش حدد داك الثمن؟ غنحسب اولا بشحال تقام عليا داك لو برودوي، مثلا 15 درهم، وكنزيد واحد النسبه ديال الربح ديالي اللي غادي نربحها هي 5 درهم في هذه الحاله. يعني كل برودوي غادي نربح عليه 5 درهم. 5 درهم على 5 درهم على 5 درهم كنجمع هذيك القيمه كلها تعطيني لا فالور اجوتي. هاد لا فالور اجوتي هي الربح ديالي من داكشي كامل. المهم فاش لونتربريز قلنا هنا كتبرودوي لي بيان اي لي سيرفيس، فاش كتحطهم في المارشي مثلا باش يتباعوا كتستخرج لا فالور اجوتي. هاد لا فالور اجوتي شنو كدير بها؟ لا ريبارتيسيون. ما معنى لا ريبارتيسيون؟ يعني التوزيع. كتوزعها على لي زاكسيونير اللي كاينين عندها، يعني هادوك اللي معاها في الشركه، المساهمين اللي كيحطوا راس المال. كتفرق كل واحد نسبه الربح ديالو. مثلا انا عندي 30%، هذا مثلا حط 70%، يعني انا غادي ناخذ 30% في ديك لا فالور اجوتي، هذا غياخذ 70% الى غير ذلك. دونك la création et la répartition de la valeur est une finalité centrale de l'entreprise. يعني هاد la création ديال la valeur و la répartition ديال هاد la valeur ajoutée est une finalité centrale، يعني هو الهدف الرئيسي ديال لونتربريز. لونتربريز انا فاش كنقترح فاش كنقرر انني ننشئ واحد لونتربريز كنشئها باش في الاخر نكري هاد لا فالور اجوتي. من بعد لونتربريز هي على فوا une organisation sociale, une cellule sociale et humaine. L'entreprise est composée de 3 acteurs principaux. يعني l'entreprise خاص يكونوا فيها 3 الاشخاص مهمين اللي هما apporteurs de capitaux، يعني اللي غادي يوفروا لنا راس المال، les dirigeants المدراء et les salariés.
هاد 3 الاشخاص ضروري يكونوا في اي انتربريز. المحور الموالي ايفوليسيون دو لا نوسيون انتربريز، يعني غادي نشوفوا كيفاش تطور هذا المفهوم ديال لونتربريز. في البدايه كنا كنعرفوا لونتربريز بلي هي واحد لو بواط نوار. لا théorie néoclassique la théorie économique néoclassique considère la ferme comme une boîte noire. La ferme راهي l'entreprise، لا سينونيم ديالها هو l'entreprise يعني الشركة. دونك النظرية الاقتصادية الكلاسيكية كانت عرفات لينا لا فام أو l'entreprise اللي هي واحد لو بواط نوار، يعني علبة سوداء. C'est un acteur dont les objectifs maximisation du profit et les contraintes capacités technologiques sont des données. يعني هاد لا بواط نوار من لي زوبجيكتيف ديالها هي ماكسيميزاسيون دو بروفي، يعني كتحاول تطلع من الارباح ديالها، والعوائق اللي كانوا كيواجهوها كاباسيتي تكنولوجيك يعني القدره التكنولوجيه. من بعد عرفوا لينا لونتربريز بلي هي اون اورغانيزاسيون. لونتربريز est une organisation يعني هي واحد المنظمه mettant en œuvre différents moyens dans le but de produire et commercialiser des biens et services. يعني هاد لونتربريز هي واحد لورغانيزاسيون كتستعمل مجموعة من وسائل مختلفة dans le but يعني باش تحقق واحد الهدف، توصل لواحد الهدف. شنو كان هاد الهدف؟ هو produire et commercialiser des biens et des services، يعني باش تنتج لينا des biens et des services والتاجر فيهم. L'entreprise devient une réalité humaine parce qu'elle regroupe un ensemble d'individus. يعني l'entreprise ولات حقيقة بشرية. علاش؟ parce qu'elle regroupe يعني لأنها كتضم مجموعة من الأفراد. Un ensemble des individus disposant d'une autonomie de décision selon se place dans la hiérarchie de l'entreprise. يعني هاد l'entreprise ولات حقيقة حيتاش كتضم مجموعة من الأفراد، كل فرد عنده واحد الاستقلالية autonomie. ما معنى هاد الاستقلالية؟ فاش؟ في اتخاذ القرار autonomie de décision selon se place. ولكن هاد الاستقلالية في اتخاذ القرار selon يعني على حسب المركز ديالو في هاد الشركة. selon se place dans la hiérarchie de l'entreprise، يعني على حسب داك المركز اللي كاين عنده في الإدارة، باش ما كان مركز عالي ومرموق، باش ما كتكون عنده استقلالية كبيرة في اتخاذ القرارات. il n'est plus une boîte noire، يعني l'entreprise ما بقاتش هي واحد لو boîte noire mais une structure sociale، يعني ولات واحد البنية اجتماعية. il devient une organisation. من تما كنعرفوا l'entreprise بلي هي واحد l'organisation. Ce terme désigne un ensemble de personnes regroupées en vue d'atteindre certains buts. هنا بحال اللي عرفوا لينا l'organisation، قال لك هاد l'organisation ce terme هاد المفهوم désigne كيعني un ensemble يعني مجموعة من الأشخاص كيجتمعوا باش يحققوا أهداف معينة en vue d'atteindre certains buts. هذا هو المفهوم ديال l'organisation، مجموعة من الأشخاص كيجتمعوا باش يحققوا أهداف معينة. il faut donc des structures des procédures، يعني في هذه الحالة كيتوجب علينا تكون عندنا مجموعة من البنيات والإجراءات خطط نتبعوها. يقدروا يكونوا هاد لي بروسيدور دو كومونيكاسيون يعني الطريقة باش غادي نتواصلوا بها مع بعضياتنا، دو كونترول يعني تكون واحد المراقبة pour coordonner les tâches et le travail des individus. هادشي كامل pour coordonner يعني باش يكون واحد التنسيق في الوظائف ديال الافراد اللي خدامين في هاد لونتربريز. نشوفوا الديفينيسيون الاخر اللي عطا لونتربريز اي ان سيستيم. هنا عرفوا لنا لونتربريز بلي هي واحد لو سيستيم. l'étude de l'entreprise l'étude de l'entreprise comme étant un système et l'approche systématique، يعني الدراسة ديال لونتربريز كندرسوا لونتربريز بلي هي واحد لو سيستيم. فاش كندرسوا لونتربريز بلي هي واحد لو سيستيم، هاد القضيه كنسميوها لابروش سيستيماتيك، كنعرفوها بلي هي واحد لابروش سيستيماتيك، يعني بحال شي قاعده
كنتابعوها فاش كندرسوا لونتربريز بلي هي واحد لو سيستيم. هاد لابروش سيستيماتيك il repose sur la notion de système. يعني هاد المنهجيه كتركز على مفهوم لو سيستيم. Celui-ci a été défini en 1951 pour Ludwig von Brettanomyces. يعني هاد لودويغ فون بريتالونفي عرف لينا لو سيستيم en 1951 بلي هو كوم ان انسامبل ديليمون اون اتراكسيون. يعني لو سيستيم هو مجموعه من العناصر في تفاعل، مجموعه من العناصر كتفاعل بيناتها. باغ اكزومبل فاش كتكون عندي انا واحد لونتربريز كنشوف الكونسوماتور المستهلك اللي غادي يشري مني واحد لو برودوي اللي يلبي الحاجيات ديالو. انا غادي ننتج ليه هاد لو برودوي باش يشري عندي. هذا بحد ذاته يعني مثال ديال لانتراكسيون، يعني مثال التفاعل اللي كيوقع. الكونسوماتور كيتفاعل مع داك المنتوج اللي غادي نحط ليه انا في لو مارشي. هكا نكون وصلنا للاخر ديال الفيديو، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. لقاءنا في الفيديو الجاي اللي غادي يهضر على لي فونكسيون دو لونتربريز ان شاء الله.